يعني تريدين تولي؟ ايش هالاحترامات اللي عندك؟ اشو انت ما تحترمين؟ احنا الخاطر مهدي ساكتين. هلا حبيبي، شنو السالفة؟ يعني اخوانك يظلون يمنا؟ ثاني شي ترى هي قطعة نص قطعة، شنو يقعدون ويانا؟ نسوي الشارع وياهم، ترى ما يصير هيجي. انت من شوكت صار هيك تحاسبين وتدققين على اخواني؟ ترى تدرين باخواني يعني هم سندي وانا اصغر واحد بيهم. بابا تشبيك يعني فكر، يعني انا اخوي الوسط ما متزوج على مو زوجني. انت تحكين صدق؟ يعني هذا عقليتك؟ تبقون بهاي عقليتك؟ بابا انت ترى طفله، يعني حاطه عقلك ويا اخواني، يعني وين يقعدون؟ تدرين بامي وابوي ميتين، هذا مو حكي عذراء، هذا مو حكي. يعني وقت اخواني توصل حتى للطلاق. ها حلو، يعني طلعنا على مود اخوانك مو؟ واخوانك شنو فايدينك والله؟ انا اني ظالة وياك على الحلوة والمرة فوق ما قبل على عيشتك. انت شو سالفتك؟ شبيك يا معوده؟ كان غير اخواني هم، كان وين يروحون؟ عوف هذا حكي، ما تقوم، مش نروح البيت، قومي حتى الطلعة وياك مو حلوة صايرة. بشرني تونستوا؟ خويا مهدي بشرنا، ونستها عذراء؟ ايه اخويا مرتضى حبيبي تونسنا الحمد لله والشكر. خويا مهدي ايش بيها عذراء؟ صار لها اسبوع مو على بعضها، مو زينة ويانا. صاير شي؟ تدري بي انا ايدي مقطومه ما اقدر اشتغل، هذا السبب مثلا؟ مع الاسف عليك، شبيك يا مرتضى؟ يعني وين هذاك مقطوم؟ انت غير اخوي الكبير. عليك العباس، يعني عذراء شو بتقلب وجهه؟ يعني تريد انا اصير مثله؟ لا اخوي هذا حكي نسوان، انت غير اخوي. مع الاسف عليك، انا اشتغل وانا اللي اعاونك وانا اللي اساعدك. بابا بابا، جت ماما من الدوام. ها ماما، عذراء وكلتك شربتك؟ يعني شلون ما اكلت وشربت؟ غير اكلت وشربت قاعدة بروسنا؟ انت قلت لك رجلك فقير. تعاي تعاي حوراء، تعاي تعاي قمر بابا. عذراء فوق مامي بنتي يمك، انا الله عليك، امشي ماما. الله فوق ما قاعدة على قلوبنا. الله. علوش انت وين؟ تطب وتطلع تدري جاي يصير بالبيت؟ تدري مهدي مرته جاي تحرض علينا وانا قاعد من الشغل وايدي مقطومه، ما يصير هيك. شوف لك شغله علوش، ليش قاعد انت؟ ليش تخلي مرت مهدي عود على ابو مهدي يصرف علينا؟ انا مو اخوك، بس لازم تساعدني وانا اساعدك نفس ما مهدي جاي يساعدني. انا منتبه على شغلات جاي يصير بالبيت، ولازم احيانا هم لازم اشوف لي شغله واشتغل. لازم نبلغ مهدي لان مرته جاي يسوي مشاكل بالبيت، مرتك جاي يسوي مشاكل بالبيت، شلون احنا نظل هيجي؟ ما يصير. اي مهدي وجاي يصير مشاكل بالبيت، واحنا يعني المشاكل يوم عن يوم جاي يزيدن، لازم تشوف لنا حل لهذا الموضوع. والله يا اخوي انا عذراء منتبه عليها، وانا اخوكم الصغير وخادم الكم، لان سوالفها كلش مو حلوة صايرة بالبيت، وتسوي حقارة وتسوي حتى نفاق. فمرتي وانا عارف شلون ادبها. شو مرت ليش تلمي بالباب؟ بعدين ما تروحين قاعدين يا ابوك، يلا روحي يلا. عارفة عيني تريدين تولي؟ ايش هالاحترامات اللي عندك؟ اشو انت ما تحترمين؟ احنا الخاطر مهدي ساكتين. ليش لا صحيح خوش، احترمي نفسك. ثاني شي هي بيت بيتي مو بيت مهدي. ثاني شي احترمي نفسك فوق ما قاعد على قلوبنا. انا قالوا لاخواني عليك حراك وجبتك، انا قالوا لاخواني عليك لان انتم ما تحترمون وعيب عليك. اذا تريدين انت ولي من البيت ولا بيتك ولا تفكرون هذا بيتك. يلا ولي تعال اخوي طب تعال.